شفتوا اللي حصل لي يا جماعه؟ كل ده بسبب اخت جوزي وجوزي. كنت بكلم اخت جوزي على الواتس كده وبضحك معاها وبقول لها تعالي، قالت لي بقول لك عايزه اقول لك على حاجه، جوزك بيقول عليكي عندك شنب ودقن وشكلك وحش قوي، هو مكسوف يقول لك تشيليهم، فقال لي ابعت لك على الواتس واقول لك. قلت منك بقى، انا قاعده معاك في بيت واحد وتروح تشتكيني لاختك؟ طب كنت بعت لي على الواتس لو مكسوف تقول لي في وشي. المهم رحت جايبه الغسول الطبي بتاعي، وده الدكتوره قايله لي احط منه وانا بعمل شيفنج او ديرما بلاننج او اي حاجه. انا جبت الديرما بلاننج دي يا جماعه اللي هي عامله زي الموس، وكنت خايفه منها جدا، كنت مرعوبه منها قوي بصراحه، وهي فعلا يترعب. ما كنتش عارفه اركبها اصلا، وقعدت بقى اكتشف معاكم زي ما انتم شايفين في الفيديو كده، واجيبها شمال واجيبها يمين وبتاع، وقعدت اركب مش بصوا هتجنن، ركبتها وجبت السبيرتو طبعا او الكحول، عشان في ناس هيكتبوا لي في الكومنتات سبيرتو اسمه كحول. المهم لو وصلتي للحته دي اعملي لايك وقولي لي ايه رايك في الفيديو. جبت بقى الغسول بتاعي، بتجيبي الغسول بتاعك ماشي، مش زيت ولا اي حاجه، الغسول بتاعك وتدهني بيه وشك كويس قوي كده، وكل ما تحسي انه نشف تبلي ايدك شويه ميه وتدعكي كده مكان ما حطيتي الغسول. بس الغسول بتاعك امن حاجه تعملي بيها ديرما بلاننج. ليه هنعمل الديرما بلاننج دي يا اميره؟ علشان خاطر هنشيل بيها الشعر الوش واي تصبغات في البشره زي ما انتم سامعين كده. اقسم بالله يا جماعه حولت وشي بقى حاجه تاني، بس للاسف حصلت حاجه زعلتني قوي وانا بعملها، هتشوفوها دلوقتي في الفيديو. ما كنتش متوقعاها واكتشفت انها حاميه جدا، كاني بعمل بموس بالظبط. انا ما كنتش متخيله كده، كنت فاكراها زي شفرات فلامينجو بالظبط، او الشفرات الالماني اللي انا بجيب على فكره شفرات نظيفه قوي، بس ما اعرفش انها حاميه كده زي الموس. انا بخاف من الموس اصلا جدا، فكنت بعملها وانا خايفه كده ومقلقه منها، لاني اول مره اجربها زي ما انتم شفتوا كده، وما كنتش حتى عارفه اركبها. المهم بقى ايه، ابتديت ان انا اشيل. بصوا كل ده طالع من وشي مش عارفه ازاي، وانا وشي نظيف قشطه والله يا جماعه. انا بغسله في اليوم، يعني الوضوء مثلا 5 مرات، والصبح بغسله مره وبالليل مره، يعني 7 مرات في اليوم. ومطلع شايفين ايه، مطلع بلاوي سودا، بلاوي سودا مش عارفه ازاي. ده بقى يا جماعه بيبقى التصبغات والجلد الميت اللي في البشره، دي بتشلك اول طبقه من الجلد خالص. تحفه تحفه تحفه. طبعا دي انسب حاجه اعملها، عشان جوزي رايح يشتكيني لاخته، قلت لا انا هتصرف واعملها كده عشان خاطر ما يشتكينيش لاخته تاني. معرفش هو شاف الشعر ده فين، مع ان انا ما عنديش شعر، يعني انا الشعر اللي بيطلع في وشي بيبقى فاتح، ما بيبقاش غامق زي ما انتم شايفين كده، بس الصراحه هي شالت كتير. لو وصلتي بقى لحد هنا اعملي لايك وقولي لي بتتابعيني منين. المهم بقى هنا الغلطه الكبيره قوي، هنا بقى اتغبيت وللاسف جرحت نفسي، كاني عملت بريسنج كده، عارفين خط البريسنج ده؟ للاسف اتغبيت وجرحت نفسي جامد وما كنتش واخده بالي. وهنا ابتديت اتوتر وجبت السبيرتو او الكحول، وابتديت ان انا اعمل مناخيري كده بالكحول عشان خاطر اعقمها، وعقمت برضو الديرما بلاننج دي، شيء اسمها ديرما بلاننج برضو. المهم ابتديت اتوتر واعصر كده في مناخيري، كنت خايفه بصراحه قوي، بس وابتديت ان انا بقى اكمل تاني كأن ما فيش حاجه حصلت. بصوا انا هنا متوتره بقى، قلت لا انا اروح اغسل وشي كله، بدور بقى في وشي بشوف لو في حاجه اتعورت ولا لا. رحت بقى غسلت وشي كله ما عدا قورتي، وقلت هكمل قورتي بقى واركز كويس قوي اكتر، لان التعويره في القوره او التعويره في الوش ما فيهاش معلش يا جماعه. وبصراحه يعني مش هيفرق معايا جوزي ولا اخت جوزي لما وشي يتعور وابقى مشوهه ويبقى شكلي وحش. فالمهم بقى ايه، قعدت كده اعمل بالراحه خالص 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 واركز كويس قوي. عايزه اعمل بقى حاجبي من تحت كده عشان انضف المنطقه دي، وكنت خايفه اشيل شعر الحاجب برضو بالغلط، ما انا مش عارفه دلوقتي اعمل ايه. البتاعه دي طلعت حاميه قوي وبتشيل حاجات مش موجوده في الوش، انت ما تشوفيهاش اصلا، ما اعرفش بتجيب الحاجات دي منين. وكل ده بسبب جوزي واخته برضو، لو رجعنا للموضوع من الاساس يعني هم السبب في اللي انا فيه ده. المهم بقى ابتديت ان انا اظبط كده وامشي هنا بالراحه خالص، بس قلت بس كده كفايه قوي يا بنتي يا اميره. لو وصلتي لحد هنا بقى اعملي لايك وكومنت وقولي لي ايه رايك في الفيديو وشجعيني، وقولي لي بتتابعيني منين وبتستفيدي من الفيديوهات ولا لا. بصي بقى طلع ايه من وشي ده كان زي القشطه. طبعا الطلع التاني ده القطنه التانيه دي من مناخيري، اللي هو التعويره اللي اتعورتها. انا شفت وشي كويس قوي كده زي ما انتم شايفين بالمنديل بالطبطبه، ما تشديش قوي في وشك وانت بتنشفي، الحركه دي غلط، اللي انا عملتها دي غلط. المفروض بصوا بنطبطب كده زي ما انتم شايفين، محدش يشد كده، لان الشده دي بتعمل ترهل تحت العين وترهل في الوش. ودي بقى حبايه طالعه لي، هحط لها طبعا المرهم بتاع الحبوب، الكريم بتاع الحبوب بتاعي. دلوقتي بقى هحط فيوسيدين، لازم تحطي فيوسيدين بعد الديرما، لازم ديرما بلاننج او شفرات لازم تحطي بعدها فيوسيدين لمده يومين، بتحطيه في اليوم مرتين. خلاص غسلت وشي كويس اوريدي، هو كان عليه غسول، شطفته كويس قوي ونشفته بالمناديل، وحطيت الفيوسيدين بتاعي على مناخيري وعلى كل مكان عملت فيه الديرما، اللي هي الديرما بلاننج، اللي هو لو انت عملتي شفره هي يعني نفس الديرما بلاننج تمام. بس الديرما بلاننج دي لان انا بمهد بشرتي لحاجه تانية خالص، انا عملتها قصد اعملها عشان امهد وشي لجلسه عايزه
اعملها في البيت مهمه وهصورها لكم برضه. ابتديت ان انا اوزع كده المضاد الحيوي ده على وشي كله، لان طبعا وشي حساس جدا ولو ما لحقتش نفسي هتبهدل. وعندي اصلا حبايه في خدي في الجنب كده. طبعا الفيسودين ده بنسيبه نص ساعه على وش، بعد كده بنغسل وشنا كويس قوي بس مش بالغسول، يعني بنغسله بميه عادي بعد ما نسيب الفيسودين ده نص ساعه. وبعد كده بنرطب وشنا بالمرطب الموجود عندنا في البيت. شوفي بقى المرطب اللي موجود عندك في البيت وحطي منه. انا كده خلصت. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وكومنتات كتير. باي باي.